السلام عليكم ورحمة الله. الحباب ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. وانتم كتشاهدوا معايا هذا الفيديو هذا، كيف ما كتشوفوا معايا هنايا راه كانت باينة في الكرتونه مرسومه فيه الناموسيه. واخيرا كتب لولدي، درنا ليه البيت ديالو بوحدو، تهنيت منه. ما كنتش كنقدر ندوي حتى في البيت على راحتي. شي بعض المرات كنت كنمونطي لكم في البيت اولا كنبغي نمونطي في البيت الاخر، يعني كيجيني البرد ملي كنبغي نمونطي في بلاصتي، يعني كندخل في المنطقة والتليفون كيسخن، كندوي غير بشوية باش ما يفيقش معايا. دابا الحمد لله راني درت ليه ناموسي ديالو كيف ما كتشوفوا معايا هنايا. كنت كنركب الكادر ديال الناموسيه، وناموسيه طلبناها مع الطبلة ديال الكوزينة. راني كنت قلت لكم شحال من مرة خاصني الطبلة ديال الكوزينة ومازال هي ما وصلاتش، قبل من راس العام اللي طلبناها ومازال ما وصلاتش. تقريبا شهر عاد وصلوا هادو، والطبله ديال الكوزينة مازال ما وصلتش حيت ما عندهمش هنايا، ما عرفتش اين بلاصة عندهم. المهم قالت للزوج ديالي حتى تجي، حتى تكون عندهم، وغيصيفطوا ليه message باللي راها وصلت ومن بعد غيجيبوها. المهم ملي هما داروا معاه من السيمانة واقيلا حتى لجوج السيمانات عاد زعما يوصلوا كل شيء، ولكن تعطلوا تقريبا شهر. كل مرة كان كيعيط ليهم. ايوا في الاخير جابوا لينا يعني داكشي الاخر، ومازال باقا الطبلة حتى تجي ان شاء الله. راكم شفتوا معايا الطبلة اللي كناكل عليها في الكوزينة. طبله صغيرة غير قد السينيه وصافي. ايوا الحمد لله. المهم هنايا كنت كنمونطي ليها الناموسيه. وبالنسبة للبونجا كنت حليتها بالليل نهار قبل باش تحل على خاطرها، حيت كتجي مروليه يعني كيخرجوا منها الهواء في ديك بلاستيكه وكيروليوها باش يدخلوها في الكرتونه. صافي حليتها بالليل وخليتها في البيت حتى النهار الموالي. عاد بديت كنمونطي في الكادر ديال الناموسيه. صافي ديك البونجا راني كنت حطيتها على الماريو، يعني ما هزيتهاش، كنت صورتها ولكن قطعتها في المونتاج. عرفتوا هذا الفيديو راه اكثر من ساعة اللي صورت فيه، شي ساعة وربع هيداك اللي صورت في هذا الفيديو، ومع زربت المقاطع حيت ما نقدرش نخلي الفيديو هيداك sinon يعني غيجي طويل بزاف. مع داكشي اللي قطعت منه زربت في الفيديو باش ما يجيش طويل بزاف، حيت قلت لكم ساعة وربع هيداك وشي حاجة واقيلا. المهم كل ما كندير شوية كنشوف في الورقة باش هيدا ما نغلطش وما نطرش باش نحل عاوتاني المسامر وداكشي. راكم عارفين يعني اصلا الخشب ماشي خشب زعما خشب 100%، الخشب راكم عارفين الخشب اللي كيديروا هنايا، الخشب ديال بصح هذاك اللي كيبان لكم قهوي. المهم هذاك وواقيلا هذاك اللي كيكون على الراس ديال الناموسيه والرجلين، من بعد غتشوفوه. صافي داكشي اللي كاين. المهم الحباب ديالي بعدا بغيت نعتذر منكم، راه قولوا لي راكي عيقتي. كل ما كنحط لكم شي فيديو كنقول لكم سمحوا لي راني كنتعطل، والله العظيم هذا الفيديو هذا راه درتو شي واقيلا في البداية ديال شهر واحد، مع نهار 4 شهر واحد واقيلا. المهم صورت شي 3 د الفيديوهات في النهار ولا 2 د الفيديوهات في النهار. صورت هاد الناموسي هادي والميسيتا، لا غد ليها عاوتاني صورت واحد الفيديو واحد اخر. المهم كنت كنصور وكندخل في ال PC، حيت ال PC حيت التليفون عامر. داكشي علاش كنت كل ما عملت شوية، كل ما عملت واحد الاستراحة كنمشي كناكل ولا غنمشي نتوضا ونصلي، كنهز داك التليفون داكشي اللي صورته كنخويه، يعني كنخليه كيخوي في ال PC. عاد كنمشي كندير شي حاجة اخرى باش ملي يعني ديك الاستراحة ملي نساليها نرجع نصور عاوتاني نلقى المساحة في التليفون، حيت مع التليفون ما كيهزش مزيان. وهاد التليفونات هادو اصلا ملي كيجيو فيهم 32 جيجا 64 جيجا وكيجيو عامرين، ما عرفتش علاش، انا ما فهمتش. يعني كيكون فيهم واحد يعني كيكونوا فيهم جيجات بزاف، ولكن هما كيجيو عامرين، كيخليو فيهم غير نص القليل. كيجيو عامرين غير بالتطبيقات ديالهم الخاويه، ما كينفعونا في والو. ايوا المهم داكشي اللي كاين صافي. تمايا كنت ركبت الراس، دابا كنركب الرجلين. كيف ما كتشوفوا راه الخشب راه كيبان من سميتو، حتى هادو واقيلا ديال الجناب ديال الخشب حقيقي، هادو ديال الجناب الخشب ديال بصح، ولكن هادوك الاخرين لا. ايوا الا جيتو تشريو الخشب ديال بصح عرفت شحال باش غتشريوه، زبالة ديال الفلوس. والمهم غنخليكم تكملوا على الفيديو بلا كثرة الهضرة، راه الفيديو باين وواضح شنو كندير. المهم حتى نسالي ان شاء الله ونرجع معكم. ايوا كيف ما شفتوا معايا هنايا الحباب ديالي، من بعد ما ساليت المونتاج ديال الناموسيه مسحتها كاملة وشطبت من تمايا. بالنسبة للبونجه خليتها بالبولصه ديالها، راكم عارفين الدراري الصغار. دوزت عليها الكتانه حتى هي، ولكن هي ما فيها والو حيت اصلا كتجي مروليه، كتكون في واحد بلاستيك واحدة اخرى وكتكون في الكرتونه. المهم دوزت عليها الكتانه ولكن ما فيهاش الغبرة ولا شي حاجة. صافي هذا الماريو هذا اللي كان عندنا في البيت رجعناه ليه هنايا. حنايا جبنا الماريو لينا، والماريو اللي كان عندنا في البيت درناه لولدي في البيت ديالو. ودرت ليه هذاك سميتو ديال السرجم، كنت خليته في الماريو، راني وريته معكم دابا راني ركبته ليه. واخا صراحة ما غيقدرش يوصل للسرجم باش يحلو، ولكن ما تعرفوا. واخا صراحة كنخليه بوحدو في البيت، ولكن يعني كنرد معاه البال، ما كنخليهش يعني على خاطرو، كنخليه هيداك النهار كامل، يعني كل شوية كنطلع عليه. صافي في الفيديو الماجي ان شاء الله الى كتاب غنمونطي معكم الميسيتا الى كتاب ان شاء الله. المهم هنايا غنقول لكم الحباب ديالي تهلاو في راسكم، تلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. بسلام عليكم.